له، نفتح له في الطريق، نقدموا 70. واصل. عصام من نوراس، عصام من نوراس، عصام من نوراس. ارسل نوراس، ارسل. La Grande Poste عاودت ولات كما كانت، كل شيء كب في la Grande Poste اليك. شوف راتيب ما يتصرف، شوف راتيب يتصرف هنا، يبلوكو هنا في la trémie. شوف يرد بالو، يرد بالو، يجوزو. يا وليدي انت كنز رزقني بيك ربي وعز حاجة في الدنيا عندي. حملتك في كرشي 9 شهور ماشي قليل. شحال فرحت كي شفتك كبرت ووليت تحامي على المواطنين. اليوم 22 ناضو خاوتك يطالبوا على حقك وحق بلادك، خرجوا يتظاهروا بالسلمية. يا وليدي بهرنا العالم وانت الاول اللي افتخرت وقلت لي يما بلادنا حتتسقم. رفدت العلام وخرجت نظاهر، شفت الناس متوحدين ويعيطوا بالصوت واحد، جيش، الشعب، خاوة خاوة. من الفرحة بكيت وزاد فيا الامل وقلت اللي فات مات والمستقبل ولادنا ظاهر. شحال حزنت يا وليدي كي شفت الناس قابلوك بحنان الورد ورديت لهم بالعنف والمطرق. حبيت نفكرك يا وليدي هادوك خاوتك ودمهم غالي على واش وصاوك. تبع قلبك يا وليدي، نعرفك حنين، خدم راسك وحمي ناسك. يا خو صح راك محيرني، كي تدخل الدار تبوسني وتعنقني، كي نخرج برا باش ندافع على حقك وحقي راك تمنعني، وفوق هاد الشي زيد ضربني. يا خويا العزوش بيك منك صح الدولة غرت بيك، راك خلعتنا الشعب ودرتنا la panique، والناس كاع راهي تهدر عليك. قول لي برك حبيت نسقسيك يا خي، رانا نقولو pacifique، قول لي برك كيفاش راك تخمم، اللي راك دير فيه راضي به ولا صاحب حتم؟ بصح كاينه حاجة لازم تفهم، الشعب اليوم فطن وبغى يتكلم. خويا j'espère راك معانا وراك فاهم باللي ال système هذا jamais كانت عندهم جايتك الحنانه، في اللعبة تاعهم دايرين غير خانه، يوم الطفرة غير في الزوالي ما هما عندهم الحصانة. امي عزيزن تشفي بسميت تدوض يدي غثاله يقسيك يباس وزرم تكسضي جنوي دك فوسيو اكد تنقغارا الحنانه تصعد دك وليك ورومين غير تكسن يباس. يا امي عزيزن اساكي وكعقل غارا شبو دار جديك اينيك سعدا دي ثمزيز ور ياركي عارا وغالا دار العقليك غور كثمثنيك افوس دك فوس تاعكم تزاينر تيفسوس. يا بني شفت كي كنت نحكي لك على الاستعمار بنت لي ما تبدل والو كي سمعت اللي صار ضد القوة نتاع فرنسا وحمينا حرمة الدار. اليوم حرت كي شعلت الاخبار في عهود ما تحموها درتو العار. فهمني يا بني علاش درتو هكذا في بناتنا الصغار، غير بيتك على رجله وتعرف باللي رجله موقف، ما ترفدش يدك على خوك، على الحق راه واقف. علاش في بالك انا ما كانش عندي خيار؟ حاولوا يغيروني، انا خيرت بلادي. تعرف باللي اللي خان بلادو حياته كاع نار. ما تسمع غير صوت الحق، قلبك بيه راه يدوي الصح. ما فهمتش كيفاش تهدد خوك باش تحمي الخاين والحقار. ما تنساش كي ترقد مهني والرزق على ربي. بابا تعيش فهمني وش راهو صاري؟ صح راك تضرب في الناس؟ هكذا راهم يقولوا الدراري. قالوا لي باباك راهو يضرب في ولاد بلادو، ما كانش منها، على بالي بابا فحال كيما جدادو. بابا مهما قالوا لك تعيش ابقى بطل في عينيا، شعب كامل خاوتك خمم فيهم كيما تخمم فيا.